Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves. Dans cette vidéo, on va parler du deuxième axe grand de la reproduction sexuée chez une fougère, exemple le polypode, qui s'inscrit dans le chapitre de la reproduction sexuée chez les plantes sans fleurs. Donc ce cours est dédié au tronc commun sciences. إذا سنتعرف على التوالد الجنسي عند السرخسيات وغادي نشوف واحد المثال البوليبود. دونك في هذا التوالد دائما الجنسي عند النباتات سون فلور دونك اللا زهرية. إذا لو بوليبود غادي نتعرفوا على لو بوليبود. دونك سي اون فوجير qui se développe dans les zones ombrées et humides. إذا قلنا عبارة عن سرخس والذي إذا يتطور أو ينبت خاصة في الأماكن المضللة اللي فيها الظل ثم كتكون كذلك رطبة humide. Donc c'est une plante feuillée qui présente un rhizome. كما كتلاحظوا معايا c'est une plante feuillée عندها مجموعة من الأوراق. ملي كتكون عندنا واحد النبتة خضراء دائما كنهضروا على الكلوروفيل. Donc c'est une plante chlorophyllien. Donc présente un rhizome. Donc rhizome وهذا donc rhizome واحد support منه كنطلق les racines. Donc porte des racines. Donc le rhizome porte des racines de grandes feuilles كما قلنا appelées frondes. Donc هاد les feuilles ديال البوليبود il s'appelle fronde. عندها une face supérieure et une face inférieure. Donc إلا لاحظتوا معايا هاد لا face inférieure عندنا ما يسمى les sores. Donc les sores donc ce sont des amas de sporanges يعني أماكن إنتاج les spores. Donc فين كتواجد قلنا في لا face inférieure ديال لا فروند أو لا ديال هاد les feuilles de polypode. Donc دائما concernant les caractéristiques ديال البوليبود donc on entend في الخريف des sporanges apparaissent sur la face inférieure des feuilles. كما قلنا سابقا كما كتلاحظوا معايا donc les sores هما هاد التكتلات ديال لي سبورونج وكل كرية من هادو اللي كتسمى سبورونج تحتوي على مجموعة ديال لي سبور كما كتلاحظوا معايا هنايا. donc عندنا لي سبور داخل لي سبورونج. دونك هاد الأما هادي أو لا تكتل كتسمى كما قلنا سور. بداخلها قلنا دي سبورونج. كل كرية كتعني سبورونج كما كتلاحظوا إذا درنا تكبير دونك هنا عندنا سبورونج ومجموعة من لي سبور اللي كتنتجها هاد لي سبورونج. بطبيعة الحال لي سبورونج سون توس ايدونتيك كما كتشوفوا تشابهة وكذلك لي سبور اللي كتنتج كتكون ايدونتيك حتى هي. دونك شاك سبورونج كونتيان دي سبور ابلويد. دونك هنا ابلويد دونك أحادية الصيغة صيغية ان اللي كنرمزوا لها ب ان issu de la division méiotique. دونك هنا لا ميوز هي اللي كتعطينا لي سبور. دونك كتكون عندنا واحد الخلية مير دونك سيلول مير اللي كتعطينا لي سبور بتدخل لا ديفيزيون اللي هي ميوز. دونك هاد لي سيلول مير كتسمى سيلول سبوروجين يعني الاصل ديال لي سبور. دونك ا ماتوريتي إذا ما تصبح هاد لي سبورونج ماتوري دونك كتولي ناضجة سو ديزيدراتاسيون قلنا هي فقدان الماء اللي جا هضرنا عليها في الدرس. اي سوفر اون ليبيرون دونك دي سبور. دونك ملي كتكون ناضجة كتفقد الماء كتولي جافة ثم بعد ذلك كتليبيري لينا هاد لي سبور وكتخرج من لي سبورونج كما كتلاحظوا هنايا. دونك لي سبور كتخرج من لي سبورونج من أجل الإنبات بطبيعة الحال. Donc après غادي نشوفوا la germination. Donc la germination de la spore donne un gamétophyte qui est sous forme d'une lame aplatie appelée protale. Très bien. Donc la germination de la spore اللي كتنبت la spore اللي هضرنا عليها
كتعطينا ما يسمى غاميتوفيت. دونك شنو هي غاميتوفيت؟ دونك هضرنا على سبوروفيت يعني نبتة منتجة للسبور اللي شفنا دونك بوليبود. دابا هاد السبور كتعطينا غاميتوفيت ماشي سبوروفيت. دونك غاميتوفيت يعني انها كتنتج لنا لي غاميت كي سو فورم دون لام ابلاتي ابلي بروتال. دونك هاد غاميتوفيت او النبتة الناتجة المنتجة للامشاج كتسمى بروتال. دونك هي اللي غادي نشوفو هنا هي هادي. دونك بروتال كما كتلاحظوا واحد النبيتة صغيرة عبارة عن وريقة ابلاتي مسطحة كتسمى بروتال. دونك هذه هي النتيجة ديال الانبات ديال spore مفهوم. لو بروتال بورت au niveau de la face inférieure دائما كما قلنا. دونك ركزوا معايا هنايا ديجا هضرنا على لا فاس انفيريور عند بوليبود قلنا انها مكان انتاج ديال لي سبور. نفس الشيء بالنسبه لا فاس انفيريور ديال بروتال عندنا ما يسمى لي زونتيريدي. دونك لي زونتيريدي ديجا شفناهم. دونك اماكن انتاج ديال لي زونتيروزويد امشاج الذكريه اللي هي موبيل. دونك في هذه الحاله عاوتاني عندنا دائما كما شفنا الامشاج الذكريه كتكون دائما موبيل غراس وفلاجيل. قلنا انها كتكون عندها لي فلاجيل او دوك الاصوات او الصوتين اللي كيكونوا في الغالب جوج. اي دي زاركيغون. دونك بالاضافه لي زونتيريدي كاين لي زاركيغون. لي زاركيغون هذه المره هي اماكن انتاج ديال لي زوسفير امشاج الانثويه. ودائما كما قلنا الامشاج كتكون ابلويد. دونك هنا كما شفنا سابقا لا فاس انفيريور ديال لي فروند. ثم هنا كما قلنا بروتال ريزوم. au niveau de la face inférieure du protal haploïde. دونك بروتال فهي ابلويد. ما ننساوش ان الاصل ديالها من سبور. دونك سبور ملي كينبت كيعطينا بروتال اللي غتبقى ابلويد. دونك في لا فاس انفيريور ديالها اون سيلول انيسيال سوبي لا مولتيبليكاسيون. اذا العكس ديال الميوز لا مولتيبليكاسيون كتدار بلا لا ميتوز. لا كرواسونس اي لا ديفيرونسياسيون. دونك كتتطور ثم كتعرض لا ديفيرونسياسيون ابوتيسون ا اون اونتيريدي. اذا لا ديفيرونسياسيون قلنا هي التخصص ديال الخلايا باش كتبني لينا لي زونتيريدي. واحد المجموعه ديال الخلايا غتشكل لينا لي زونتيريدي واحد المجموعه اخرى غتعطينا لي زاركيغون اماكن انتاج الامشاج الذكريه ثم اماكن انتاج الامشاج الانثويه كي برودويز كما قلنا ريسبيكتيفمون على التوالي لي زونتيروزويد الذكريه ثم لوسفير الانثويه. دونك كما كتلاحظوا معايا هنايا شنو عندي هنا عندنا بروتال ياك. فين كتجي هاد البروتال قلنا لا جيرميناسيون دي سبور. دونك سبور كيعطينا بروتال ثم بروتال على مستواها على مستوى لا فاس انفيريور ديالها يعني الوجه السفلي عندنا لا فورماسيون دي زاركيغون وهو الشكل ديالها اللي كتحمل غاميت وحده انثويه. بينما لي زونتيريدي كتشكل هنا كما كتلاحظوا الاسفل لي زونتيريدي. اذا مجموعه ديال لي زونتيريدي اللي العدد ديالها كيكون اكبر مقارنه مع لي زاركيغون ثم اذا كتكون حامله لمجموعه ديال لي زونتيروزويد اللي كتكون باعداد كبيره مقارنه مع المشيج الانثوي اللي كتكون واحده فقط. دونك كما كتلاحظوا معايا هنا فين غتخرج الامشاج الذكريه اللي قلنا موبيل وعندها لي فلاجيل باش كتسبح في الماء. العامل اللي غيخلي الامشاج الذكريه باش توصل المشيج الانثوي هو الماء. لو سي لو فاكتور اسونسييل في هذه الحاله هذه. دونك البروتال لي تيسو او ديفلوبمون دان سبور ابلويد كما قلنا اي كوريسبون او غاميتوفيت. غاميتوفيت لانها كتنتج لنا الامشاج. il porte les structures productrices de gamètes les chenats les archégones et les zontéridies. ensuite la fécondation. دونك غنمشيو دابا للاخصاب يعني كيفاش كيحدث الاخصاب. la fécondation est favorisée par l'eau. déjà Donc c'est un facteur nécessaire à la fécondation في هذه الحالة هذه pour donner un zygote. إذا النتيجة دائما ديال la fécondation قلنا هي zygote أو لا أف. دونك البيضة الناتجة عن اندماج المشيجين الذكري والأنثوي. Au niveau de chaque archégone le zygote subit une succession de mitoses. دونك الزيغوت اللي كنحصلوا عليها من خلال الاخصاب كتعرض عاوتاني للميتوز. علاش ميتوز؟ اللي باش يوقع عندنا واحد التكاثر واحد الديفلوبمون ديال الخلايا اللي كيكون الاصل ديالها زيغوت pour donner un jeune polypode اللي غيكون هاد المره سبوروفيت يعني عاوتاني منتج الامشاج واللي غيكون جوزين لان الاصل ديالو من البيضه اللي هي نتيجه اندماج
ان الانثوي مع ان الذكري. دونك كما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا لوسفير اللي كاينه في الاركيغون، ثم من بعد الاخصاب بطبيعه الحال كما كتشوفوا اذا هنا لونتيروزويد او المشيش الذكري كيجي عبر المياه وكيدخل عند لوسفير، ثم كنحصلوا كنتيجه على لوف او لا زيغوت. ثم هاد الزيغوت كتبدا في النمو ديالها بواسطه الميتوز. دائما هنا بالنسبه للتكاثر الخلوي كيكون بالميتوز، بينما الميوز شفنا هي اللي كتعطينا لي غاميت او لي سبور. دونك النوفو بيي دو فوجير او اللي سميناه هنا جون بوليبود. وكما كتلاحظوا بطبيعه الحال فالنمو او الانبات ديال هذا الفوجير الجديد كيكون مباشره من الوجه السفلي ديال هذا البروتال، حيث الوجه السفلي قلنا كتواجد فيه لاركيغون. دونك ابري كيكون عندنا فوجير زعما يصبح ناضجا مره اخرى، il va produire des spores مره اخرى، واذا تستمر دوره حياه هذا النبات السرخسي. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.